عسلامة، مرحبا بكم. قدم لكم نفسي أنا الدكتورة إيمان بن فرج بن عمارة، أخصائية في طب التجميل والليزر. اليوم اخترنا باش نحكيو لكم موضوع الهالات وإلا لسان. باهي المنطقة حول العين هي منطقة معروفة اللي هي حساسة، دونك سيت اون زون اللي يظهروا فيها آثار التقدم في العمر وإلا الأرق، معناها التعب فاسيلمون. الجلدة رهيفة والديرم et l'épiderme ils sont inférieurs à 0,6 mm. باهي في السيرن فما beaucoup de types de cernes. Quels sont les types de cernes؟ عندنا 4 أو 5 أنواع متاع هالات وإلا سيرن. فما les cernes tout d'abord creux. اش معناها؟ معناها الهالات الفارغة. فما une perte de graisse entre l'os et la peau. تنجم تكون ناتجة على مثلا تقدم في السن، لاج، لو فييسمون. تنجم ان ريجيم اكسيليري، مثلا اون بيرت دو بوا امبورطونت، وتنجم تكون فاميليال. بالنسبة للي سيرن كرو التريتمون il est adapté bien sûr. من بعد باش نحكيو على لي تريتمون. فما ان اوتر تيب دو سيرن اللي هو لو سيرن فاسكولير. اش معناها سيرن فاسكولير؟ معناها الهالات الزرقاء وإلا ساعات لونها يبدأ بنفسجي. هذه متسبب فيه ضعف في الدورة الدموية، والأكسجين ما يخلطش بالكدا في لي فيسو، ودونك الدم ما يبداش أحمر ويبدأ أزرق شوي. معناها يا une mauvaise circulation sanguine ou une mauvaise circulation lymphatique. Le troisième type de cerne هو le cerne pigmentaire وإلا les cernes sombres وإلا نسميهم بالعربية الهالات الداكنة. هنا le derme et l'épiderme ils sont très minces وفيهم يظهر l'excès de mélanine. ينجم يكون متسبب فيه الشمس، جلدة ذيك رهيفة والشمس فيسع اللي ستيمول وتعطينا اسوداد اكثر في المنطقه ذيك. نجم تكون فاكتور جينيتيك، مثلا معروفين فما دي بوبولاسيون كي اون بلوس دو سيرن سومبر كو دوتر بوبولاسيون، مثلا او موين اوريون والا لي او موين اوريون والا bon نسيت شكون زاده، مي فما دي بوبولاسيون كي اون بلوس دو سيرن sombres que d'autres populations. Donc on a le facteur génétique, فما le facteur familial et فما le soleil. هذه بالنسبة للهالات الداكنة. فما les cernes pleins وإلا نسميوهم زادة des poches. هذه ينجم يكون متسبب فيها رجيم très riche en sel، يعطينا معناها des poches في العينين وتبدأ تحت البوش ساعات عنا un cerne. Il y a les cernes mixtes. Je معناها un cerne mixte معناها un mélange des différents types de cernes. ينجم يكون creux فارغ والكولوراسيون تاعو زرق، فيه la composante vasculaire. ينجم يكون creux ou sombre معناها creux فارغ وفيه la composante mélanine de mélanique معناها يكون غامق. كل نوع نتاع سيرن عنده التريتمون ادابتي اون فونكسيون دو لا كوز. باهي فما دوتر كوز دو سيرن. تو حكينا لي تيب دو سيرن، في الاخر خرجنا ب 4 و 5 تيب دو سيرن اللي هما سيرن كرو، سيرن بيغمنتير، سيرن فاسكولير، سيرن بلان et cerne mixte. في les causes فما d'autres causes à part l'âge, à part le vieillissement, à part la déshydratation. فما مثلا ceux qui ont problème de constipation ou إلا متاع قبض ils font plus de cernes que d'autres. Ceux qui ont des problèmes hépatiques ou إلا biliaires معناها مشاكل في الكبد ils font plus de cernes que d'autres. Pour les femmes qui ont des troubles hormonaux مثلا pendant la grossesse، في فترة الحمل وإلا في فترة الولادة وإلا في فترة العادة الشهرية، راهي المرأة تعمل دي سيرن أكثر من غيرها. هذه لي بيرتورباسيون هرمونال كي سون ريسبونسابل دو سيرن. فما زادة التعب، مثلا نركزوا برشا في الاورديناتور والا في التلفزه والا في لي تليفون بورتابل، هذايا الارق ولا التعب في العينين يعمل دي سيرن. Donc, on a fait à peu près le tour des causes des cernes. On va parler des traitements.
لي تريتمون العلاجات هي حسب الأسباب. كي يبدا ان سيرن كرو معناها هالات فارغة، التريتمون ça sera soit le comblement avec l'acide hyaluronique, soit le lipofilling معناها باش نعبيو بالشحم، يا باش نعبيو بالاسيد هيالورونيك يا باش نعبيو بالشحم. نجمو كان السيرن il est un peu بركا creux on peut injecter نجمو نزرقو البي ار بي سي لو بلازما ريش اون بلاكيت اللي هو يحفز الخلايا لي فيبروبلاست ويخليوهم يخرجوا الكولاجين ويعبيو السيرن هذاك. باهي هذايا بالنسبه للسيرن كرو. بالنسبه للسيرن فاسكولير اللي متسبب فيه الضعف في الدوره الدمويه، شنو باش نعملوا باش ننشطوا الدوره الدمويه؟ العلاج بالنسبه للسيرن فاسكولير باش يكون الكاربوكسي ثيرابي وهو حقن CO2 médical stérile qui va activer la microcirculation. نجموا نعملوا البي ار بي اللي هو معروف لو بلازما ريش اون بلاكيت الخلايا الجذعيه باش يحفزوا الدوره الدمويه في المنطقه هذيك. بالنسبه للسيرن بيغمونتير اللي متسبب فيه ظهور هالات داكنه فيها بزايد ميلانين، يا باش نعملوا ان تريتمون دي بيغمونتون معناها مراهم تفتح المنطقه، والا ليزر، والا لا لوميير بولسي، والا نعملوا ان بيلينغ سوبرفيسيال. On peut faire aussi le PRP pour les cernes pigmentaires et on peut faire aussi la luminothérapie LED pour diminuer la coloration. باهي بالنسبه للسيرن ميكست اللي هو يتعدوا فيه معناها فيه دو تيب ولا 3 تيب دو سيرن باش نعالجوهم حسب الاسباب. كانوا بيغمونتير اي كرو باش نعملوا كومبلمون ومن بعد باش نعملوا الكريمه نتاع دي بيغمونتون. كانوا ان سيرن بلان مثلا سي دي بوش، راهو جينيرالمون لي بوش كانهم صغار معناها مازالوا كي بداو on peut traiter médicalement. mais كان لي بوش سون ديفلوبي معناها متطورين، رانا نبعثوا المريضه نتاعنا الجراح متمكن ويعمل لها العلاج الجراحي الملائم للحاله نتاعها. لي تريتمون توا حكينا عليهم معناها اش قاعد باش نحكيو على الوقايه كيفاش on fait la prévention pour ne pas avoir de cernes. il faut traiter les causes. لازم نشربوا برشا ماء 3 لترات في اليوم 2 لتر ودمي. un régime équilibré فيه beaucoup de vitamines، فيه فواكه خضر باش يكون ريش ان انتي اوكسيدان. نقصوا من الضغوطات النفسيه من اسباب الارق، ما نسهروش برشا في الليل، ما نركزوش برشا مع الاورديناتور لي تابليت ou les téléphones، والا si on est obligé de l'utiliser on l'utilise avec un écran protecteur. نعالجوا الاسباب معناها حسب النوع نتاع السيرن. وفما توا دي باتش نستعملوهم pour le contour de l'œil pour activer que ce soit la microcirculation معناها دي باتش à base de caféine ولا de théine. فما مراهم خاصه بالكونتور دو لوي على خاطر راهو الكونتور نتاع العين مش كيف بقيه البدن، لازم مرهم يكون خاص به. Une bonne crème pour le contour de l'œil à partir de 10 ans 35 ans باش الزون هذيك on stimule فيها le renouvellement cellulaire وتكون تقعد معناها الجلده فيها باهيه et de bonne qualité. ونعالجوا الاسباب معناها هذا هو بالنسبه للوقايه. اوكي. Merci beaucoup docteur pour cette intervention. ونذكروا مشاهدينا اليوم اللي موضوع الحصة هو الهالات السوداء أو ما يعرف بالسيرن مع الدكتورة إيمان بن عمارة أخصائية في طب التجميل.